علاش؟ خاطر الجزائر بلاد عندها 240,000 كيلومتر مربع، بلاد استراتيجيه فيها خيرات كبيره، وجنوب الجزائر فرنسا حبت تسلم في كل شيء وقالت نشد في جنوب الجزائر، واستهدفت بالاماره السلفيه اللي حبوا يحطوها في شمال الجزائر بمعونه قطريه اسرائيليه امريكيه. ثاني حاجه، الجزائر عندها تطورات سياسيه داخليه، ربي يطول في عمره رئيسهم، لكن عندهم توا بداوا يخموا في حاجات معينه، والجيش الجزائري يتابع بشغف كبير كل ما يقع. ما تنساش ان الجزائر عندهم غازودوك يتعدى من تونس على الهواري، ومن بعد وقت جاهم وقتها رومانو برودي عملوا غازودوك عداهم من سكيك تاع البحر، لانه الجزائر عندها اعتبارات استراتيجيه، وبالتالي الشان التونسي الجزائري شان استراتيجي وثم تنسيق في اعلى مستوى. لكن كذلك الجزائر لما جو الفريق استعمل تونس سنه 1881 قالوا له علاش تستعمل تونس؟ قال لهم سي لا كلي دو لابول دو الجيري. تونس والجزائر مصيرهم كان دائما محتن مع بعضهم في العصر الروماني، في العصر القرطاجني، في العصر النوميدي، في العصر الحسيني، في العصر الفرنساوي تحديد الجزائر. وبالتالي من تحصيل الحاصل وانه يكون حتى ضمنيا ضروره الاسراع والاتفاق، لانه الجزائريين ما همش سهلين، صعبي الميراث، شعب عظيم، شعب الجزائري مسلم من العروبة ينتسب، ومن اول الدنيا يعني الجزائر تحمي هضاب العليا، تحمي لي بلان نتاع الميتيجا ونتاع وهران ونتاع النابا، وتحمي كذلك البعد نتاعها في الصحراء، وامن تونس من امن الجزائر. فبالتالي ما سماش طلب للتدخل بقدر ما كما انت تغير على اخوك نغره، اما نغره سياسيه عسكريه دقيقه. اما نقول لكل الاعداء اللي يحيكوا للجزائر ما نجموش يمسوها الجزائر، لانه التاريخ بين وانه الجزائر ديما تنكسر عليها كافه المحاولات الانبداليه. شو نقول معناها؟